رسالة من النجف مؤلمة جدا، ما أقدر أعلق عليها، شوفوها واترك لكم التعليق سواء بصفحات التواصل الاجتماعي أو الإيميلات. وإنا لله وإنا إليه راجعون. يرجعون ويقولون انور الحمداني يحارب الحكومة، هي هاي الحكومة هاي افعالها، طبعا انور الحمداني يحارب الحكومة، جاي الحكومة شو مسويه؟ شو مستوى الحكومة؟ تجيب الخدمات، ليش هيك هي هاي الخدمات؟ هي هاي الاستعدادات الموسم الشتوي، ليش هيك؟ ليه الله يقبل؟ محمد ليش هيك؟ شو مسويكم احنا؟ شو مسويكم؟ قحط هو شنو؟ هسه احسن ما انتم تروحون تلقوها افادات، تعالوا شوفوا، تعالوا خلينا ينزل، ليش من ينزل؟ علي التميمي خادم بغداد يلبس لهنا يقلدون عليه، تعالوا شوفوا هذا المحافظ ما حد يجينا لهنا، ما حد يجينا لهنا. يحجون على نور الحمداني، يحجون على البغدادية، هاي الله يرضاها، الله يرضاها، الله يرضاها. وين فرق الانقاذ؟ خلي تجي فرق الانقاذ، شو تريد تسوي؟ شو تريد تسوي؟ الهيئة باع القاع، شوف شوف باوع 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 الكاش شلون يفور، هي هاي المجاري، هي هاي عم والله العظيم لو ما مسوينا مجاري، لو ما مسوينا بنى تحتيه ولا احسن. عراقاني ابو الغيرة وبدمي عراقيتي، لا سني ولا شيعي، عراقي تكون جنسيتي. يوم اثنين سنة سنتين نحسب سنة نقول السنة الجاية تصير أحسن والسنة الجاية تصير أسوأ. لا سني ولا شيعي، عراقي تكون جنسيتي. تعالوا نام. المشكلة كبيرة، احنا امس كنا عندنا اجتماع كلش كبير برئاسة الوزراء، نقول يا المحافظين خلينا نستعد احنا، زين هي المحافظة ما تندل المنطقة اللي جاي تفيض كل سنة هي ما تندلها، يعني ما تعرفها هي، جاي اذا ما تعرفها تسأل الماء والمجاري، تسأل البلدية، يابا يا منطقة جاي تفيض عندنا احنا كل سنة، هي ترى مو جديدة، نقولها العام فضنا، يعني هي شنو كل سنة يعني الان احنا باوع الماي وين واصل؟ باوع الماي وين واصل؟ طب جوا ابو الغيرة وبدمي عراقيتي، لا سني ولا شيعي، عراقي تكون جنسيتي. عراقاني ابو الغيرة وبدمي عراقيتي، لا سني ولا شيعي، عراقي تكون جنسيتي. أخي العزيز من النجف الأشرف، هم يقولون إحنا نحارب الحكومة، إحنا ما نحارب الحكومة، الحكومة حكومتنا، إحنا نحارب الفاسد والفاشل والإرهابي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.